تحية للجميع من المحيط الى الخليج، من جاكرتا الى نواكشوط. خل انزل هذه. طبعا خل اشرح لكم شو القصة يعني. اي والله قاعد اخذ break قهوة. طبعا اللي يسالني شو القصة، هذه العيادة، عيادة Levels جنب المارينا مول. هذا البحر وهذه القهوة، قهوة كوستا تحت. قاعد اخذ break، لكن قهوة Levels يعني قعدتي خسارة حق كوستا كافيه، لأن نازل معي قهوتي، بس ما راح اطول، مو مشكلة، راح اقعد 5 دقائق بس. قلت اسلم عليكم. قهوة Levels، هذه قهوة Levels. وهذه العيادة هني، فقلت اخذ كم سؤال، اسلم عليكم، اخذ علومكم وارد العيادة. شنو افضل ليزر للوجه؟ انت دكتور حق جلدية؟ Yes, I think so. يا دولة أنت؟ الكويت. جوفلاب أفضل واقي للشمس صراحة، استخدمه. علاج الصدفية، كريمات، في كريم اسمه أول كريم، يعني أفضل كريم أو أول كريم تبلشين فيه هو كريم فيتامين D اسمه دافنكس حق الصدفية، بعدين عاد تسوين upgrade حق شغلات ثانية. شنو افضل شامبو؟ على حسب عاد، فيك قشرة ما فيك قشرة، شعرك دهني، جاف، مهلس، على حسب شنو نوعية شعرك بعدين اجاوبك، مو على طول يعني شنو افضل. والله الساعة المباركة، نحن نحبكم كذلك طال عمرك. تحية لك واهل العراق الطيبين كلهم. دكتور شعري وايد يطيح، استخدم okay يعني تعرفين طبعا بنزل الحين، لان تعرفون في ناس مراجعات يمرون يروحون العيادة، ما اقدر اصور، لازم انزل الكاميرا عشان الناس. هذا الشارع صغير. طب Levels Clinic صايرة يعني داخل فندق، okay، جنب المارينا مول على البحر، فهذا الشارع يمرون منه مراجعات، يدخلون للعياده، يصعدون فوق الدور الاول، عشان كذي يعني لازم انزل الكاميرا. Okay. دكتور العلاج النهائي الوردية. شوف وردية عندك احمرار، استخدمي ليزر وعيشي حياتك، جلسه واحدة وعيشي حياتك. واذا فيك حبوب انصحك تستخدمين يسمونه تستخدمين كريم تو نازل مقطوع من ايام كورونا اسمه سولانترا، وادعي لي، سحر magic ما شاء الله، من غير حبوب، يعني مجرد كريم وخر حبوب الوردية. افضل شيء لشد البشرة على حسب شد شديد، يعني شديد، يعني شديد حيل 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 خيوط وجراحيه، بس اذا كان خفيف استخدمي الابر اللي عندنا في Levels، عندنا يعني مجموعة ابر على حسب عمرك، على حسب نوعية يعني نوعية الترهل في الوجه والامور هذه. اسمه سولانترا الكريم. دكتور اخوي عمره 25 عنده بهاق، اكو علاج مضمون؟ في علاجات بيولوجية حلوة نازله الحين ترى، كريمات صحيفي حلوة، علاج بيولوجي. اكتب اسم الكريم. والله سولانترا، قلت سولانترا، اسمه العلمي ايفرمكتين. Okay. العناية بالبشره بعد 50 سنة، هذا الموضوع طويل عريض، هذا وين قاعد اشرح الحين؟ break ي كله 3 دقائق قاعد اشرح لك البروتين. طبعا حاط فيديوهات لي بالبوستات ننزل شلون سولانترا، هذه كاتبتها ريفيولا 1، كاتبت لك اياها سولانترا، تفضلي سولانترا. احد جرب السدر للشعر؟ تدرون، هل تعلمون او لا تعلمون ان السدر للشعر؟ ان السدر للشعر، تدرون ان السدر للشعر، السدر علاج الجن، الجن يستخدم يا علاج الجن، لا لا يا علاج الجن يا المرة اللي جنب تطالعني تقول شو يا، بس المعلومة صحيحة والله العظيم. علاج الجن او الجن ما يحب يا ان الجن يحب يعالج بالسدر او انه ما يحب السدر. يتكلم عن الجن طار الكوب بروحه، الله يستر. السدر اقوى. اي ما يحب الجن صح. شوف هذا تتفق معي بعد. شو السالفة دخلت على مواضيع الجن؟ واحد يسألني عن السدر، اتكلم عن شنو تبيني؟ اتكلم عن الحروب، قاعد اتكلم عن السدر نفسه انه علاج الجن كذا، يعني شيء بالشيء يذكر على قولتهم. يوصون فيه الرغاة، اجل اذا يوصون فيه الرغاة اجل الجن ما يحبه يعني. دكتور بهاق الوجه، بهاق الوجه مثل ما قلت في علاجات بيولوجية أنصح فيها، أنصحكم فيها. okay، علاج بيولوجية كريمات، هذه تعتبر آخر صرعة، آخر ال fashion بالنسبة للبواق. عيوني دائما حمراء وعندي وردية، هل هي السبب؟ اي طبعا الوردية تحوش الجلد وتحوش العين ترى. كم عمرك؟ ليش؟ أكتب على وظيفة كتب عمري، أهم شيء شنو المحتوى اللي قدمه، العمر مو ضروري، شنو المحتوى اللي قدمه، شنو شهايدك كطبيب، وهذه الأمور. أما ترى يعني ظهور الشيب في رأس الطبيب مو دليل على، يعني مو دليل على علم الطبيب أو غزارة علمه أو قوته. لكن الحمد لله يعني عندي من أعلى الشهادات، ماخذ أعلى شهادة في علم الطب، طب الجلدية. أكسر شوي أحافظ على خصوصية الناس. شلون استخدم المينوكسيديل للحاجب؟ إذا استخدمت المينوكسيديل للحاجب تعرفين الشرشبيل اللي بالسنافر كذي راح تصيرين. ما أنصحك تستخدمينه كلش، لأنه راح يخلي الشعر خشن حيل. ما أنصحك تستخدمينه لأنه راح يخلي الشكل يعني مو حلو. يستخدم للشعر فقط، أما الحاجب ما أنصحك فيه نهائيا نهائيا. okay، تحية لأهل ليبيا المرابطين. هذه عيادتنا، هذا دكتور محمد دهون. تدخلون هني العيادة، تروحون الدور الأول، تروحون فوق العيادة. حياكم الله عندنا في ليفلز. شوفوا هذه عيادة ليفلز، شوفوا ليفلز.